السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم كل متابعيني، يا رب تكونوا كلكم بألف خير. ما تنسوش تسموا بالله وتصلوا على الرسول في التعليقات، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. يلا نعمل بيه احلى فطير بيتزا، مش قادره اقول لك طعمه حلو ازاي، تحفه وسهل ومش هياخد معاكي اي وقت. معايا كوبايه من اللبن، حطيت عليها معلقه صغيره من البيكنج باودر ومعلقه صغيره من الملح ومعلقه صغيره من الفلفل، وده لصينيه جلاش اللي هي استخدمت فيها نص كيلو. جبت الصينيه بتاعتي ودهنتها كده، وابتديت ان انا احط الجلاش بتاعي زي ما انتوا شايفين. باحط الجلاش بس ما باحطّهوش للآخر، يعني باحط نُصّها برّه ونُصّها جوّه. النُص التاني ده اللي هالفّه، يعني بدل ما أعمل طبقات لأ، أنا باحط كده الجلاش في النُص علشان خاطر هاغطّيه بالجلاش اللي وراه. هاعمل إيه الحشوة تقدري تعملي الحشوة اللي أنتِ عاوزاها، ما فيش أي مشكلة، بس أنا هاعمل نُصّها بالصدق ونُصّها بالبسطرمة. حطيت كده 3، 4 معالق من اللبن اللي أنا حطيته، اللي محطوط فيه البيكنج باودر والملح والفلفل، وأنا ما باحطش بيض خالص في الفطير. ابتديت إن أنا أحُط الصدوق بتاعي، وبعد كده هاحُط البسطرمة، بس زي ما أنتم شايفين قسّمته بالنُص عشان خاطر اللي عايز بسطرمة ياخد واللي عايز صدوق ياخد، تبقى إيه، حرية شخصية. طبعًا قطّعت إيه بعد كده، قطّعت طماطم، فلفل، وحطيت رشّة بسيطة جدًا من الملح والفلفل على الطماطم عشان الخضار بتاعي يبقى فيه الريحة الحلوة الجميلة والطعم الجميل بتاع الملح والفلفل ما يبقاش سادة. طبعًا عندي زيتون الصغير اللي هو المخلي ده برضه حطيته فيه، حطيت بقى جبنة موتزاريلا، جبنة الcheddar، جبنة رومي، وتقدري تستغني عن الcheddar والرومي لو أنتِ مش حاباهم. بابتدي إن أنا بقى الجزء اللي أنا كنت سايباه برّه باحطه جوّه صينية الفطير بتاعتي، وباحط الزبدة وباحط المعلقتين من اللبن، ولسه هاحط باقي اللبن بتاعي علشان خاطر الصينية بتاعتي تتشربه. باقطّع كده زي ما أنا عايزة، في الوقت ده مولعة الفرن على درجة حرارة 200 الرف الأول، وابتدي أقطّعها بقى التقطيع اللي أنا عايزاه، حاباه قطع كبيرة، حاباه قطع صغيرة، زي ما أنتِ حابة بالضبط. خلاص كده ندخّلها الفرن. بياخد معايا قد إيه، بياخد معايا نُص ساعة. بتلاقي الجزء اللي تحت ده ابتدى إن هو لونه يغيّر، وبيبقى فاضل على اللي فوق، بتحطيه على الشواية دقيقتين بس بالعدد لحد ما الوش يحمر معاكِ، وبكده بيكون الجلاش بتاعِك زي الفل وخلص معاكِ وما خدش أي وقت. عايزة أقول لِك بنحط كمان على الوش كده شوية موتزاريلا، شوية من قطع الطماطم، من قطع الفلفل، قطع الزيتون، بيبقى تحفة جدًا وجميل. بجد، بجد جرّبوا الوصفة ديّة، لو الفطير بتاعِك بيفشل منِّك بجد، بجد الوصفة دي هتفرق معاكِ جدًا، جدًا. حاجة سهلة وبسيطة ما كلفتناش حاجة، في وقت قصير جدًا، في نُص ساعة بتبقي عاملاها، معاكِ بقى فطير ومعاكِ بيتزا، وصفة حلوة وتحفة وجميلة. باتمنى إن أنتم تجربوا الوصفة دي وتقولوا لي رأيكم إيه. بجد يا جماعة الجو حَر وإحنا محتاجين لوصفة زي دي تكون سريعة معانا وما تاخدش وقت معانا، وفي نفس الوقت تكون خفيفة، ما مش بتسبب تُقل كده لمّا تيجي تاكليها. دلوقتي لمّا بنيجي ناكلوا الحاجات اللي هي الخضار وكده بتحسي بتُقل كده وأنتِ بتاكليها، بتحسي إن أنتِ مش قادرة تاكلي لإن درجة الحرارة عندنا عالية جدًا. فبجد الوصفة دي بتخلّيكِ تعملي أكلة سهلة وبسيطة، وعايزة أقول لِك إن هي كمان تنفع للعشا، حلوة جدًا، جدًا. ممكن تعمليها في الغدا مع شوية مكرونة، مع شوية بطاطس محمرة، تعملي جنبها بانيه، بجد بتبقى تحفة. وما تنسوش يا جماعة لو وصلتوا لآخر الفيديو تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. أشوفكم إن شاء الله على خير في فيديو جديد، مع السلامة.